burned. بيقول ايه الجدع ده؟ بيقول لك اللمبه بتاعت العمود محروقه. فين اللمبه اللي في العمود ده؟ مش العمود ده اهبل، العمود ده. طب ماشي، انت في البوكس اهو، استنى. شفت الفرده الحيه اللي عليها؟ بس يا شاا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 ا
يلا فهمي شبك اطلع يلا يلا بابا جميل وينش ثابت ده فيكس يعني؟ ما تنرفزش نفسك جو تيك يور كوفي everything will be fine اتفضل يلا جو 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 يور كوفي يلا بقول لك ايه؟ هطلع انا عشان في واحده في الدور التاني بتغير عايزه اتفرج عليها بتغير ايه يا فهمي احنا في شغل دلوقتي اوعى هطلع انا الدور الكام؟ تاني انهي لندا اللي قصده عليها؟ هي واحدة بس يا عم اللندا الكبيرة ولا الصغيرة؟ بس كده بس ولا فهمي ايوه انا لقيت البيت حلوة لا صورها صورها يا شاف ايه ده؟ ده طلع راجل قلع شافني ايوه بس هي هي اللندا الكبيره دي ايوه يا عم خبطت عليها مفيش حاجه صغيره مش كبيره يا شاب طب بقول لك ايه طب استنى عشان جالي تليفون ايه يا عمته ما انا عارف ان اخرها 20000 وانا قلت لك وانت رجعتي قلتي له وانا رجعت قلت لك وانت رجعتي قلتي له تاني مش سامعك استنى يا زف انت معاك حد في الصندوق يا عم بكام في التليفون ده شيكو انا فين انا فوق العمود لا يا عمته هو فوق بصلح العمود يعني بغير اللندا المهم انت دلوقتي عمته سامعاني المهم انت دلوقتي حكيت لخالد على القصه دي ولا ايه ولا هو لسه مقموص منك انا عارف ان عندك حق وهو كمان عنده حق وانا كمان عندي حق وكل الناس عندها حق طب اكلمك تاني ماشي بقول لك ايه يا شيكو عايز ايه اربط كده الابيض مع الاحمر مفيش ابيض طب اربط الازرق مع الاحمر الازرق مع الاحمر الاخضر مع الاحمر الاخضر مع الاحمر اهو طب الاحمر مع الاحمر انت غيرت اللمبه نسيت اللمبه تحت اللمبه تحت ولا حرمي البنس على دماغك طب انت الله ينور يا شو الله ينور عليك بس ما اتصلحتش صلحت ها قدامك صلحت يا شيخ تمام جدا صلحتها وخلي بالك هي منوره على فكره بس هي مش باينه عشان احنا في نور حوالينا تعالى بالليل بقى هتلاقيها ظهر الحته دي يس يس يو جو تيك يور كوفي اند كم باك تو نايت تو بي اوكي باي ذا واي اي توك يور كوفي اتس ماين طيب احنا نروح نتغدى بقى لانش ها يلا يو وان ليك ذات الدنيا هتطير احنا هنتغدى ونيجي يعني لانش اند ويل كم هنا ده هنا هنتغدى هنا ونيجي على طول ابيرنج يعني اي حد ما هي باينه ان فيها مشكله يلا يلا اديسون يلا فيري نايس كوفي واحد الكهرباء يا جدعان اجري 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 اخو سيتو كوفا مورد اكتو دوي باك يدو ويتسو ممبر يدو ويتس يدو لامبو ديمو اديسون اديسون الموضوع غلطتك من الاول انت ليه ما فهمتناش ان الكهرباء هنا 110 فولت مش 220 انت عارف ان انت كده كان ممكن تاذيني وبعدين انا قايل لك انا محتاج مساعد اي نيد اسيستنت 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 ايوه طبعا طبعا يدن ف تريشتري اسيستنت لا اربعه ده واحد مش انت بتستظرف على ايه يا اسيستنت ده اربعه على بالكي خلاص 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 هدي نفسك يا ادس خلاص نحل الموضوع مش صعبه يعني قلت لك وي ار نوت الكتريكال وي ار ميكانيكال ميكانيكا رشعنا في اي حاجه ميكانيكا هتلاقينا فل معاك احنا جامدين في كل حاجه بنعرف اثبت لك ان احنا بتوع ميكانيكا بقى في واحده فاهم عربيتها هتطلع نقف بقى على جنب استنى طيب واتش اس بقى واتش اس